تقول لها والله اذا انت برا البيت، شو اسمه، الله ينعلك يا الشيطان، اذا انت برا البيت ما اتحمل مسؤوليتك. انتم كزلم هسه انا جاي احاكي الزلم، انا جاي احاكي الزلم هنا، خيرات الله كلها الزلم كلها تارسه البث هنا. اكو رجال يقول لمرته هيك يابا هي البنية بمن تتباهى عليكم العباس؟ انا تعالوا انتم ناس خيره اريد افهمكم، المراة بمن تتباهى من تروح يم اهلها؟ غير تتباهى برجلها. لا حد يقول لي خصوصية، انا صارت علي هجمة بسبب فلان طلع وهيك وقال وحكي خصوصياتي اللي انا ما حاكيتها. لا سوالف عائلية ولا هم يحزنون، انا اللي الطرف اللي حكى بهذا الشيء ووضح للعالم خلاص بعد انا شكو ساكته؟ شكو متحملة الغلط والحكي اللي علي صار من وراء العالم؟